عاد البارح كنقرا بانه شركة بريطانية غادي تجي تاخذ الفضة وغادي تاخذ النحاس وغادي تستثمر شوية وغتسلف من ابناك دوليه، وحنا نشوف حنا. عاد كنقرا البارح شركة لاسامير، ها هما دابا كيحكموا علينا على مستوى المراكز الاستثمار الدوليه، 150 مليار خصنا نحطوها حنايا، وحنا خاسرين وضيعنا الامن الطاقي ديالنا، عوض ان نتبعوا هذا الملف واننا نعتقوا 5000 ديال المهندسين وديال الموظفين السامون اللي خدامين تما، المحمدية اللي هازه الدار البيضاء وهازه كل شيء، وحنا غاديين كنبيعوا البلاد بلاش. علاش؟ لان الفساد الدولي متحالف مع الفساد الداخلي. اليوم تنشوفوا بانه الفقراء ما بقاش عندهم الحق باش يوصلوا للعداله. حنا كنتكلموا على امكانية التقاضي والولوج بالمجان باش يمكن لنا حتى حنا ندافعوا على حقوقنا، ومن نمشيو للقضاء نكونوا مطمئنين على حقوقنا. ولا حنا في الزمان ديال السلب والنهب التام، يعني كيتكلموا عليه باللغة الفرنسية la dépossession totale. مشات لك الارض ديالك سير الدين، مشى لك حقك سير في حالك، مشات لك هذا تمشي، والا يتحكم عليك حتى بغرامات. تخيلوا معايا، انت كتمشي كتشكي وكتحكم عليك بغرامه يعني باهظه. اذا هاد الناس كيخوفونا حتى من اللجوء للقضاء، يمشي لك حقك وتمشي تكون تمشي لديك الجهة. اذا انا بالنسبة لي اليوم هاد الحكومة بينات على فشلها وبينات على الوجه البشع ديالها.